صعود بالك بعد النكسه تاع الكاميرون، قلنا نعاودوا نولوا. كانوا مقابلات les derniers temps هادو، ما هضرنا باللي المنتخب عاود ولا لسكه الانتصارات، عاود ولا للطريق الصحيح. كنا طامعين، قلنا بالك المدرب هذا تعاود تولي تكون عنده فلسفة في هذه في الأثناء تم الدخول إلى فندق المنتخب الوطني وتدخل الشرطة الإيفوارية، لأنه الجماهير الغاضبة تمكنت، الأنصار تمكنوا من اقتحام الفندق، دخلوا إلى الفندق وملاقاة وليد صادي هناك حول الشرطة الإيفوارية تدخلت من أجل أن تطالب بالجميع بمغادرة الفندق. علي بن شيخ، أنت منذ قليل تكلمت على السنغال، تكلمت على رئيس الاتحادية تاع السنغال اللي عنده 10 سنوات. أنا والله حبيت نضيف نقطة أخرى إذا سمحت، إذا موافقين أنتم ولا لا. المشكل أيضا في المديرية الفنية. أين هو دور la DTN فيما كان يحدث داخل المنتخب الوطني؟ la DTN تاع المنتخب او la DTN تاع الاتحادية السنغاليه، هذاك ال DTN يعمل بطريقة انه هو المشرف على كل المنتخبات بما فيها المنتخب الاول. وين يكون اليو سيسي يكون معاه. اعطينا صور، فيه صور لرئيس الاتحاد الجزائري لكرة القدم وهو مع الانصار الذين طالبوا بخروجه وطالبوا باقالة الناخب الوطني اليوم قبل الغد. الانصار التفوا حول الناخب الوطني او رئيس الاتحادية الجزائرية لكرة القدم بعد أن اقتحموا الفندق. العناصر الوطنية على كل حال متواجدة في الغرف، لكن نعم هذه الصور بعيدة رؤوف، إذا كان بإمكان رانا نشوفوا في الكاميرات متواجدة داخل الفندق. بما انهم الجميع راهو داخل الفندق، الكاميرا الهداف عليها ان تدخل الى داخل الفندق. هل دور المديرية الفنية ايضا اصبح منعدم منذ مجيء الطاقم الفني هذا في 2018؟ لا، ما نشاركش رايك يا سي. معليش يا خويا، الاختلاف معليش. la DTN تمشي على حساب la tête، la fédération. est-ce qu'on avait une fédération؟ لا. اي ما كاش، تحب تكون كاينه DTN، la DTN تكون قبل المسؤول الاول ويدير معاه ناس اللي يتكلموا، يخططوا على كرة القدم، يديروا يخموا على un projet sportif et des objectifs. يا سي رضوان، السينيغال من 62 ولا مانيش خايف نغلط، انتوما journalistes فكرني، كانت ما تروحش كاع les coupes d'Afrique. السينيغال كانت والو، بصح الناس جاو اللي يحبوا وطنهم، مسؤولين soit وزارة الشباب والرياضة او fédération، تكلموا علاش كره القدم وداروا معاهم شكون؟ ما داروش اللي جوا، داروا الناس تاع كره القدم يقعدوا هنا، اجتمعوا يا سي مزور خويا ويتكلموا علاش la Sénégal عندنا des footballeurs، عندنا كل شيء، وعلاه ما نلحقوش حنا كيما الاخرين. بصح كي خططوا تاع الصح، ماشي بالكذب. حنا نكذبوا ملي نوضوا، الكذب والتنوفيق. هما خططوا الصح، قال les objectifs، لازم نخدموا هاد la période. la question واش هي؟ une des questions bien sûr، قال هل عندنا لاعبين في بلادنا في السينيغال اللي يضرب الجواق؟ ما كانش، كان تاع كرة القدم. قالوا بلي عندنا des footballeurs، عندنا la pâte، la pâte. بيضا ما كاش. قال له كاين، قال له اما لك عندنا la pâte، نطراسيو الخدمه، un objectif، وناجحين باذن الله. خدموا مانيش عارف شحال، 5، 6، je sais pas la durée. سي مدوار، champion d'Afrique ا qualifiés coupe du monde، راحوا deuxième tour. شكون هذا السي مدور انا؟ سي مزور، مزور. قلت مدور. كيف كيف، مدور ولا مزور كيف كيف. خلينا انت سخان، انت رحت لغير هديه. les U20 ولا مانيش عارف champions اللي كدا، حتى البنات، حتى خص غير اللي بندروا كاع داو كل شيء. خويا، خططوا صح، ماشي كذب، ماشي كذب. تتكلم على DTN، ما عندناش fédération، ما كانوش عندنا ال fédération. alors l'avant-dernière هذه كارثه. اليوم واش نقولوا يا سي رضوان؟ نعطيكم مثال بسيط. لعبنا match amical مع ال Cap-Vert، شحال عندها؟ 16 تاع اكتوبر normal. شحال عندها؟ هام ليك الصور جماعة الخير، هام الصور لدخول الأنصار والالتفاف حول وليد صادي ومطالبته بإقالة الطاقم الفني بقيادة جمال بلماضي فورا، لأنه كما قالوا هو المتسبب الرئيسي في الذي يحدث للمنتخب الوطني. الأمور تجاوزت كل الخطوط الآن. رئيس الاتحادية يريد أن يفهم الجميع أن الوقت غير مناسب للحديث، وأنه لا يمكنه أن يتحدث الآن لأنه المباراة انتهت منذ ساعة. الجمهور الجزائري الذي كان يمني النفس أن نعم، حسب RMC، حسب صحفي RMC، جمال بلماضي رسميا اعلن استقالته للاعبين في غرف تغيير الملابس، قال لهم هذه اخر مباراه لي مع صحفي RMC تحدث مع احد اللاعبين، هو اللي كشف له. لم الخبر، نعم. اعطى له الخبر، بصح ما قالش شكون اللاعب. قال لك، قال لنا في les vestiaires، قال لنا هذه اخر مواجهه لي ولا يمكنني المواصله مع المنتخب الوطني. علاش هذه مفاجاه؟ اه، ماهيش مفاجاه. هذه ماشي. انا عندي le plus normalement du monde، هذه هي الطريقه الصحيحه لجمال بلماضي، الاستقاله من غرف الملابس. نقول لك على رضوان. نعم، تفضل تفضل. Parce que المنتخب الوطني ضرب في حيط، ça y est، ما نزيدوش مور الحيط، ما كان حتى حاجه، ça y est، وصلنا niveau ولينا ضعاف في افريقيا مع فرق ضعيفه، ولا لا عليك؟ مانيش غلط خويا، ولينا مع فرق ضعيفه، ولينا اضعف رضوان. صح. Ça suffit رضوان، c'est bon، ça y est. Donc كيما دار حاجه مليحه، normalement دار حاجه مليحه. هو بالك استنى ال président fédération، شاف الشعب طاع عليه، قال بالك انايا قبل يعمل يقيلني. يقيلني قلت. أنا.